يا الله، السلام عليكم متابعينا الغوالي. شلونكم متابعينا؟ ربي يحفظكم ان شاء الله. طبعا حبايب قلبي، وسطا الحلقات طلبناهن 50 حلقة اليوم وصلا. طبعا هذا طبعا حمر وزرق. طبعا وصلا طبعا، وحلقت الطيور حبايب قلبي. هسه انا حلقتهن كملتهن مثل ما قاعد تشوفون. طبعا النثاية خليتهن باليسرى والفحلة طبعا خليتهن باليمنى. ماشي حبايب قلبي. الله اكبر حبايب قلبي، نتمنى من عندكم كل واحد يشاهدنا لا تنسونا من اللايك والاشتراك والتعليق الحلو. حبايب قلبي كالعادة طيور جوعانات. ما ابغى ان شاء الله راح يقوم يطيرن. طبعا هاي كانت بي حلقة قديمة وخرتها وشوية رجله حصلت عليها رجله، بس ما علي شي. حبايب قلبي، حبايب قلبي تعالوا شوفون. تعرفون بي انا مريض، البارحة ما جيت عليهن فاليوم جيت عليهن، بين يوم ويوم قاعد اجي عليهن بس ما يمهن وقاعد يجوعن. والله حبايب قلبي اليوم والبارحة صرت اشوى، الا ضربت وبار ومغذي وصرت الحمد لله اشوى. اليوم قدرت يعني اجي عليهن. اتمنى الفيديو يعجبكم. طبعا هسه حلقناها لطيور، كلها حلقناها، طيرة الفحلة والطيرات.
قناة، هذا عشاهن يومية. يا حبايب قلبي طبعا ان شاء الله هنا ينتهي الفيديو وياكم حبايب قلبي. ان شاء الله اذا الله سهل وراد ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله لطيور يطيرين وونسكم عليه. السلام عليكم ورحمة الله.